كيفاش بلانك مع الاكتئاب؟ كيفاش بلاني مع الاكتئاب؟ بلاني مع الاكتئاب جا من بعد ما كنت ناشر للمحتوى على اليوتيوب، وكنت كنشر، الا كنتو كتعرفوا، تعرفون او لا تعرفون، متابعين جدد او قدامى، كنت كنشر ثلاثة الحلقات الا باقي تعقلوا بشكل اسبوعي، يعني من سنة 2009 الى سنة 2018 وانا كنشر ثلاثة ديال الحلقات. وخاص دائما اذا كنتوا تذكروا ان كانت حلقة يوم الاثنين هي الحلقة اللي كتفرقع، هي الحلقة اللي كيتسناوها المغاربة، هي ماشي المغاربة العرب، لانه كنت نهضر غير باللغة العربية الفصحى، ما كنتش نهضر بالدارجة. so كلشي كيتسنى هذيك الحلقة، وخصني دائما نكون تحت التطلعات. هادشي خلي الضريبات اللي كنت ندير في الويب وهذا، so ما علينا، حرقت راسي. عرفتي شنو هي؟ عرفتي الوالدة ديالك، الامهات اللي كيتفرجوا فينا تيوحلوا غير بين الفطور، خص العشاء اللي ديال اليوم ماشي هو الغدا، والغدا خص ديال اليوم ماشي يكون هو ديال الغدا. ما يمكنش لينا كل نهار ناكلوا حنا اللحم بالبرقوق، خصنا التنوع. تصور واحد السيد خاصو يعطيك ديما حلقة ما تتشبهش اختها من 2009، يعني واحد التماره كبيرة. هي كان عندها، كنت كنحرق راسي في الخدمة، كنحرق راسي في الخدمة، وكنت يمكن هادشي اول مرة غادي نعاودو حصري. كنت اقسم بالله كنت الحلقة هي كتنشر نهار الاثنين، اقسم بالله كان الوجع كيشدني نهار السبت، الوجع carrément الوجع. تزوجت، مرتي ولات كتعيش معايا، وليت انا دابا ولات داخله معايا في داك تصور انه انا الاسبوع كان تيتحكم ليا بنهار الاثنين. الا نشرت الحلقة نهار الاثنين وفرقعات صافي السيمانة كلها حنا ناشطين والعائلة ناشطة، مرتي وانا ناشطين. الا نشرت الحلقة نهار الاثنين وما نجحتش ليا كنمرض، كنمرض، كنمرض carrément كنمرض. يعني انا السيمانة عندي نهار الاثنين تيحكموا عليها les vues. تصور حياتي ولات محكومة ب les vues، محكومة ب les vues، لدرجة انه صافي بقيت شوية بشوية تدخلت في الاكتئاب، تتسبب لي هذاك الشيء اكتئاب. صافي ملي وليت حسيت براسي هذا صافي، وانا صافي حيدت بالك. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان، تبارك الله عليكم. نشوفكم ان شاء الله في live غد.